وصل صوتك. نحكيو موسيقى ونرجع نحكيو موسيقى، والساحه الثقافية في البلاد الحمد لله قاعدة تتحرك بالكدا بالكدا. سفيان صفا ضيفنا اليوم في نجوم موزاييك FM. مرحبا سفيان. عسلامة هادي، مرحبا بك، مرحبا بالناس اللي تسمع فينا وميرسي على الاستضافة. يعيشك. donc انت عندك عرض في التياترو، عرض نهار الجمعة 18 افريل مسارات، باش تكون مع وليد السوسي اللي هو عازف كمان كيف كيف. donc كيفاش العروض هذه قاعدة تجي؟ فما ناس تستدعاكم ولا وحدكم كيف كيف؟ معناتها الواحد يقعد يقول لك باش نقعد معامل على الوزارة وعلى الناس، خلينا نمشي نخدم وحدي. بالضبط، ما نتصورش فما واحد يعرف ال scène underground وال scène artistique في تونس اكثر منك انت. تعرف اللي لا فما برشا، فما برشا quand même تعرف، ماكش صحفي اللي تحضر ما تجي قبل بدقيقه، انت عايش معانا ومتحمل معانا هالغرام هذا والمحبة. ما فماش des spectacles قاعدين يتنظموا، ونعلمك انه الموسيقى et surtout الموسيقى اللي فيها recherche ما فيهاش public. donc وحتى المنظمين c'est ماهيش ال but نتاعهم، خاطر تو الامور الكل ولات مربوطة بقداش تبيع وقداش قداش تدخل. من حقهم، لا من حقهم قداش تبيع وقداش تدخل، معناتها من حقهم على الاخر. لكن انا نقول انه وقت اللي تجي باش تعمل révolution يلزمها معاها révolution artistique، و révolution artistique حسب رايي انا تدرب الناس انك تستمع موسيقى اخرى. احنا الاختيار نتاعنا اللي عشناه مده 30 و 23 سنة انه ديما on était نحبوا نسمعوا كان راي بركة ولا موزيكا بركة والا صوت بركة. لا مش لهالدرجة، مش لهالدرجة والله للدرجة هذه، مش لهالدرجة. شوف احنا مشكلتنا اللي نحبوا نعطيو موديل. حتى في 23 سنة كنت تخدم الموسيقى نتاعك وتقدم عروضك وما عندك حتى ربع مشكلة. مش نحكي على هذا يا هادي، انا مش نحكي على ال politique، انا نحكي انه نحب يكون الشعب التونسي ouvert à toutes les tendances musicales. انا ما نتصورش قداش نفرح اليوم كيف ولا الاوركسترا symphonique يعبي. انا كنت نعزف مع الاوركسترا symphonique وقبل كان نتذكر اللي كنا نقرقوا بالناس باش يجيو يتفرجوا، لكن كيف الاوركستر علاش؟ على خاطر الاوركسترا symphonique بدل برشا من سياسته. exactement. الاسكان تاع الاوركسترا symphonique اليوم تنجم تمشي تسمع موسيقى الافلام يعزف فيها الاوركسترا symphonique extraordinaire شيخه. donc لهنا فما سكيم الاوركسترا. هذا هو. احنا توا احنا خدينا المبادرة، خاطر انا بيدي انت تعرفني انه à part que je suis artiste، انا ننظم عروض ونجحت فيهم الحكاية، عملت beaucoup de festivals. donc انا c'est vrai انه مشكلتنا نقعدوا ديما الفترة اللي يصير فيها المهرجانات ديما في الصيف، ديما à partir de la fête de la musique le 21 جوان حتى لسبتمبر، وراهو والشتاء راهو اطول من الصيف. je pense que وقيت باش à part الحفلات الخاصة و à part les lounges اللي يلعبوا فيهم ال groupes occidentaux، يلزم l'artiste زاد يقوم هو يخدم quel que soit بال production et quel que soit بتنظيم الحفلات. انا نعطيك حاجة، انا مثلا وقت اللي حكيت مع سي توفيق وقلت له راهو سي توفيق نحب ناخذ l'espace نعمل فيه à part ال théâtre، تعرف انت التياترو بلاصة محترمه quand même. سي توفيق جبالي، سي توفيق جبالي كان معايا فرح على الاخر، قال لي معناها انا نفرح وقت اللي نشوف عبد يجي يقول لك انا je veux faire un spectacle وانا متحمل الاعباء نتاعو الكل. انا نقول لك حاجة، احنا مثلا les billets ما عملناش حتى affichage لبرا، les billets كلهم كانوا sur internet و sur Facebook. معناها انا كل يوم امان مازالوش des billets، حبوا ناخذوا des billets. تعرف انت التياترو بلاصة ظريفة quand même 250 بلاصة، معناها في دقيقة تعبيها. تخيل انت كان تعمل cycle كل vendredi samedi jeudi vendredi samedi. ونقول لك حاجة هذه، الناس تحب تسمع موسيقى اخرى. voilà donc لهنا معناتها باش ما نتناقضوش مع الكلام الاول، الناس تحب يكفي باش تعرفوا، والناس تحب. donc نذكر بالعرض، هو عرض مسارات باش يصير نهار الجمعة 18 افريل، معاك وليد السوسي عازف. وليد السوسي c'est un très très bon violoniste، معناها من الجيل الجديد نتاع les violonistes. لكن وليد الحاجة اللي عجبتني فيه اللي il a l'audace باش يعزف en solo، معناها باش نعملوا mélange حلو، fusion كبيرة ما بين les compositions نتاعي. وفما وليد عامل خدم des arrangements. مثلا العليا خلي يقولوا واش يهم، فما ناس تحب تسمعها instrumental. باش يكون un spectacle très varié، مع يعزفوا معايا موسيقيين ممتازين كيما فارس الكعلي، كيما صبري فضلون، حمدي، يعزف معايا زاد مروان عازف saxophone، Gaston Desmaillé يعزف معايا زاد منتصر على آلة الناي. donc باش يكون mélange ما بين الموسيقى الشرقي والغربي. في صفة تلقاوها في التياترو، عرض مسارات نهار الجمعة 18 افريل مع العازف الكمان وليد السوسي. donc باش تكون اكثر جو fusion اكثر منه معناتها غناء متعودين عليه قبل. شوف، انا في festival نتاع طبرقة جاز السنة قدمت une fusion ما بين الموسيقى التونسيه، surtout انا قاعد نخدم على le son تاع الالات التونسية كيما الطبلة التونسيه، كيما الناي، كيما الكمانجا، surtout صوت الناي هو اللي يذكرك ديما بتونس. انا اكتشفت وقت اللي الموسيقى اللي تحت منا من البوم Miroir، الالبوم تاع musique instrumentale قاعدين نسمعوا فيها، وموسيقى بنينه برشا. عايشك. البرشا برشا ناس معناتها يزعجك انه برشا ناس يحسوا الموسيقى هذه معناتها للوتله، لل restaurant ات. معناها تكون معناها juste كيما d'accompagnement. والله انا بالعكس يفرحني، على خاطر انا نتصور واحد وقت اللي مروح، برشا يقولوا لي وقت اللي نشريو الالبوم، هو الالبوم هذايا parmi les albums اللي خرجتهم فوني، يقول لي وقت اللي نشري الالبوم ما عادش نحب، ديما وقت اللي نطلع في الكرهبة نحطه automatiquement، خاطر لا فيه كلام لك باش تقعد تسمع، وحتى اللي يعملوا révision تاع باك ولا les étudiants تاع ال fac يحبوا النوعية نتاع الموسيقى هذيا. وانا je pense انه السماء تسع لكل نجوم، معناها يلزمنا مش الناس الكل نعملوا la même musique، فهمت؟ justement، اي حد تو سفيان، انت عندك سنين وانت تخدم في الفن، اي حد معناتها مستعد تتقبل برك كانك عايش في monde وحدك، كانك عايش في عالم وحدك، ما تمراوكش في خدمة مع فنانين اخرين سواء كان الشعبيين ولا الوتريين التوانسة القدم. معناتها المشكلة منك انت رافض والا فما صعوبة تواصل مع الناس هذوما؟ بالعكس، انا تسال علي، انا علاقتي ممتازة برشا مع ما نحكيش على العلاقه، نحكي على الخدمة فعليا. معناتها نتمنى سفيان صفطه نلقاه مع لطفي بوشناق، مع صوفيا صدق، مع صابر رباعي، ولا كيف كيف تعاملات اخرى، لانه انتم جيل جديد، انتم عندكم رؤية اخرى كيف كيف للفن. حسيت كانه فما قطيعة ما بين الجيل ال underground، والقطيعه تازمت بعد الثورة اكثر من اللي تحلت بعد الثوره. صحيح، هي المشكلة انه الموسيقيين الوتريين معناها يلقى صعوبة باش يبدل ال style نتاعو، وفما كل الرهبة من تقبل الجمهور. يقول لك انا مثلا معروف نعزف كمانجا وعود وديما ورايا تخت، باش نلقى روحي مثلا قدام موسيقى اخرى كيفاش باش يكون تقبل الجمهور؟ وهو راهو انا je pense هذه تقعد ديما مشكلة les producteurs، خاطر البرا راهو ما تتصورش راهو الفنانين هما اللي يقوموا. مامي وستينغ ما عملوش هكاك، كانوا قاعدين خدموا ديو هذاك نتاعهم، والا شاب خالد راهو فما les producteurs، راهو عندنا حلقة مفقودة هي خدمة les producteurs. l'artiste في تونس يعمل في الدنيا الكل ويمكن تغيب عليه حاجات. ونقول لك حاجة هذه، à part quelques-uns قعدنا الكلنا في l'amateurisme، معناها كان جينا ما نحبوش هال domaine هذايا ولا هل راهم تو مازلنا قاعدين نخدموا بغرام. وقيت انا نقول انه باش نتعداو لل professionnalisme ويلزم métier اخر يتخلق، كيما ترى انيس فليس هكاك un jeune قاري وكل شيء، يلزم يوليو 10 كيف انيس. واضح. donc ما نجمش نخليك تمشي من غير ما نحكيو على printemps de la guitare اللي باش ينطلق نهار 15، يبقى 16 و 17 في العبدليه. المهرجان هذايا باش تركزوا فيه كما العادة معناتها على الجيتار والموسيقى الروك وموسيقى ال fusion وغيرها. به، هذا بقدرة ربي édition الاولى باش تحتضنوا المندوبيه الجهوية للثقافة تونس مع كانت فما دوره في السابق نتاع c'était كان un festival نتاع موزيكا fusion، لكن لهنا باش نخدموا على le son de la guitare، معناها باش نلقاو ال guitare ال classique وال jazz وال rock وال blues. donc اهم الاسماء اللي موجودين على الساحة كيما فوزي شكيلي، عاطف الاخوه، زاهر زرقاتي aussi avec son groupe، باش نلقاو برشا groupe ات. وانا نحب نقول لك حاجه، انا قعدت ديما نخمم في كيفاش نصنعوا scène. اخرى à part ال scène الموجودة المعتاده. وراهو ما تتصورش قداش الناس متعطشه للنوعيه نتاع الموسيقى هذيا. باهي، عندك عرض نهار 20 ماي في القروان. Le 28 ماي ان شاء الله، le 28 ماي في قروان هو اختتام ربيع الفنون في قروان، festival كبير برشا سنة. apparemment فما لطفي بوشناق ظهر لي في الافتتاح، وفي الاختتام باش يكون سفيان صفطه. باش نحب نقول لكم حاجه، انه انا قدمت موزيكا جديده، واللي ينقص je pense que حاجة بركة هي الحلقة اللي ما بين وسائل الاعلام وما بين l'artiste بيدو. معناها نحب نقول لك انه y a beaucoup d'artistes راهو في تونس احنا ما نعرفوهمش، خاصة في الموسيقى اللي نعزفوا فيها، معنا عداو حياتهم في الوتلة. انا نحب نكون كي الهمزة توصل ما بيني وما بينهم. هكا علاش انا نحب نقدم هالمجموعات الموسيقية، على خاطر le jour اللي تعديه انت في festival يحب يولي ينتج باش يتعدى بالانتاج نتاعو. واضح، شكرا لك سفيان صفطة. نذكر انه عندك عرض مهم جدا في عرض مسارات في التياترو نهار الجمعة 18 افريل. نذكر ب le printemps de la guitare 15، 16، 17 في العبدليه، و28 ماي باش تكون موجود في المهرجان مهم جدا في القروان. في القروان. نحب نذكر حاجة بركه، les billets à 13 دينار، عملنا 60 billets بركة les étudiants، les élèves 50% باش نشجعوهم باش يجيو. les billets قريب يوفاو، donc خذوا les billets نتاعكم soit على ال site نتاع التياترو، soit sur place في التياترو، ومرحبا بكم. واضح، شكرا لك سفيان صفطة، يعطيك.